السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير في احسن حال. النهاردة هنعمل مع بعض الكوسة بالصلصة كده بطريقة حلوة جدا، ان شاء الله تعجبك. وعملت معاها لحمة كده وخضار، ان شاء الله الطريقة تعجبكم بإذن الله. اتمنى منك تحطوا لي لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس على كلمة الكل عشان يوصل كل فيديو جديد انا بعمله، وتشوفوا طريقتي في الكوسة. تغيير كده، ما احنا متعودين بقى الناس بتعمل الكوسة لا بيت بشاميل لحمه مفرومه. لا، انا عاملاها ان شاء الله بطريقه حلوه كده وبسيطه وسهله، ان شاء الله هتعجبكم. والكوسه في العاده يعني كده احنا ما احناش بناكلها كتير، او الاولاد عامه ما بيرضوش ياكلوها كتير. هنعملها ان شاء الله بطريقه سهله وجميله. هنجيب كده، هحط حله على النار وفيها معلقتين زيت، وهجيب كده فصين توم ده انا مفرزاه في الفريزر، خدت قطعه كده منه صغيره، هشوحها كده في الزيت اهو. طريقه سهله جدا وخفيفه وجميله. معايا كده بصله مفرومه صغيره او بصله كبيره، اخدت نصها بس، وهشوحه مع الثوم. ومعايا الكوسه اهي زي ما انت شايفه كده، مقطعاها حلقات سمك نص سنتي كده، او تقريبا يعني نص سنتي. هاد البصله معايا اصفرت اهي. هنزل بقى كده بقى على الكوسه اهي، ننزل بالكوسه على البصله والثومه اللي احنا صفرناها مع بعض كده وحمرناها شويه بالشكل ده كده اهو. الكوسه دي طعمها جميل جدا وخفيفه وحلوه قوي جنب الرز والاكل اللي انت بتبقى عاملاه. نوع خضار كده بيبقى خفيف وحلو، تعملي بطاطس، تعملي مكرونات، بتعملي حاجات من دي. الكوسه دي من اسهل والذ الاكلات اللي ممكن تاكليها في فصل الشتاء بالذات كمان يعني. وهقول لك ازاي الكوسه ما تجلدش منك. التشويحه دي بتخلي الكوسه ما تجلدش. في ناس بتحطها وتحط الصلصه عليها على طول، بتبقى جامده كده، فيها قرشه كده جامده ما بتستواش. وادي بقيه البصله معايا اهي، حطيت عليها بهارات وملح وفلفل. البهارات دي فيها شطه وفيها كمون وفيها كزبره وفيها كل حاجه. هفركهم كده مع بعض اهو. تقدر تحط في الخلطه دي برده فص ثوم ني، بيدي طعم حلو جدا برده. ادي بقيه البصله هفركها حلو جدا مع البهارات والملح والفلفل. انا عايزاها تكون مفروكه حلوه قوي عشان تطلع له الطعم الحلو اللي فيه. وادي شبت وكزبره اهو، هقطعهم بيدوا طعم حلو جدا للكوسه. الخطوه بتاعت البصل بالبهارات دي حلوه قوي قوي في الخضار وبالذات في الكوسه كمان. هقطع كده الشبت والكزبره مع بعض. التقطيع اللي انت عايزاه. لو وصلت معايا لغايه هنا ما تنسيش تحط لايك للفيديو عشان الفيديو يرفع والكل يشوفه، والطريقه ان شاء الله تعجبكم. تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس على كلمه الكل عشان يوصل كل فيديو جديد انا بعمله. عايزك تجربي طريقتي في الكوسه وتقولي لي ايه رايك فيها. ان شاء الله تجربيها على طول وتحبيها. ادي الكوسه اهي بعد ما اتشوحت شويه، انزل بقى بالبصله اللي فيها البهارات بالشكل ده كده اهو. وهجيب بقى الشبت والكزبره اللي انا قطعتهم وهحطهم برضو معاهم. في ناس كتير ما بتحط الشبت والكزبره على الكوز، صراحه ما بحبهاش الا بالشبت والكزبره، بتبقى طعمها جميل جدا. والشبت والكزبره في الخضار بنقل الخضار نقله تانية خالص، بيخلوا طعمه جميل جدا. وهنقلبهم كده بالشكل ده اهو، وهسيبهم يستووا شويه 5 دقايق، من 5 ل7 دقايق كده قبل ما احط الطماطم او الصلصه.
الخطوة دي مهمة جدا، بتخلي لي الكوسة ما تجلدش ولا تشد معايا مهما تقعد على النار، ومتاخدش وقت في التسوية. انما تحط الصلصة عليها على طول او تنزلها في الصلصة على طول بتجلد معاك وبتشد كده، ويبقى فيها قرشة مش حلوة وما بتستواش. انما الخطوة دي حلوة قوي. وادي الطماطم نزلت بيها اهي، طماطم مضروبة في الخلاط عادي خالص. حابة تحط صلصة حطي. وهقلبها بقى اهو. وهسيبها بقى تكمل التسوية بتاعتها. هي اصلا مش هتحتاج منك بقى تزودي شوربة ولا تزودي حاجة، هي كده هتسوي نفسها بنفسها. وادي الرز انا هولع عليه بقى اهو، غسلته وولع عليه. عملت جنبها رز وسلقت جنبها لحمة اهو. اللحمة عملناها مع بعض كتير، شوربتها جميلة جدا ورايقة وزي الفل. لو انت حابة تشوفي طريقة التسوية بتاعتي في اللحمة تقدري تنزلي في الفيديوهات اللي تحت في القناة وهتلاقيها كلها فيها تسوية اللحمة والفراخ وكل حاجة جميلة جدا. حاطة معاها الجزر وكوسة وبصل. وادي الكوسة اهي دخلت خلاص في التسوية، جميلة جدا. اديلها تقليبة كده، ريحتها بتجيب اخر الدنيا، طعمها جميل اوي وخفيفة في الاكل وما بتاخدش اي وقت. لو انت ولادك مش بيحبوها ان شاء الله يحبوها بالطريقة دي. انا كنت عاملة برضه قبل كده فيديو للكوسة. وادي الاكل اهو، حمرت اللحمة. وادي الكوسة اهي طلعت معانا زي العسل، جميلة ازاي، حلوة جدا ومستوية وطعمها جميل وخفيفة. وادي الشوربة، شوف الشوربة جميلة ازاي ورايقة وزي الفل. وادي الرز اهو. اتمنى الفيديو يكون عجبكم والطريقة بتاعت الكوسة النهاردة تكون عجبتكم، واتمنى تحطوا لي لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس على كلمة الكل علشان يوصل لكم كل فيديو جديد انا بعمله. وشيروا الفيديو بقى ان شاء الله على اوسع نطاق. بحبكم في الله، مع السلامة، في رعاية الله.